أغلب عشاق الكرة السورية عم نسمع إشاعات إنه ماهر السيد هو راح يصير رئيس اتحاد لكرة قدم. هل يا ترى ماهر السيد راح يفيد الكرة السورية، راح يفيد المنتخب السوري؟ أنا واحد من الناس بقول لك أنا بحبه لماهر السيد وأنا ضد صلاح رمضان، ولكن الكرة السورية اللي عم بديرها هن الأشخاص مين هن؟ مين ما يستلم مع محمد عفش، ماهر السيد، عمار عوض، مين ما بدك الأسماء اللي أنت بتحبها. إذا هو استلم رئيس اتحاد رياض لكرة القدم ما راح يفيد شيء للكرة السورية. ليش؟ لأنه يا حبيبي اللي فوقه مباشر جمعية عمومية، اللي فوقه مباشر فراس معلم. فهذا الشخص شو راح يفيد؟ إذا بده يشتري قلم بده توقيع من الكبير، إذا بده يروح معسكر بده توقيع من الكبير، إذا بده يعمل أرضية الملعب بده توقيع من فلاني ومن فلاني. فلما بيكون اتحاد السوري لكرة القدم مستقل بقراراته، ما حدا فوق راسه ناطر توقيعه، هديك الوقت انت بتشوف منتخب سوري متطور، بتشوف أندية سورية متطورة. ولكن طالما في أشخاص فوق راسك بعملك ما راح تنجح. يعني أنا اليوم حط واحد فوق راسي ما راح أنجح بالعمل اللي أنا عم بعمله. أما لأكون أنا مستقل بحالي، أعطيني سنة بورجيك أنا شو الإنجاز اللي أنا عملته. ولكن أنا كل ما بدي أعمل شغلة فيني وقع، إيمتى بدك توقع لي؟ إيمتى راح توافق لي؟ ما راح ينجح. فإيمت ما استقل الكرة السورية هذيك الوقت بينجحوا.